عندك اليوم بيوت نحرق قبت راح تعلق وين نعلقة تعلق جينا وما يضيع الحل وين نعلقة تعلق زلزال القلب بالهد انا اللي بالهد ما اشرد زلزال القلب بالهد ادور عالطلايب واطم الطم يا خايب ادور عالطلايب تحضر راكب راس الشار راكب راس الشار راكب راس الشار هي هذا ويا من عندك اليوم بيوت نحرق قبت راح تعلق ما مات حبيني أو لا؟ لا. بليز. إذا ما توخر من عندي انطيك راجدي يعدل لك خشمك. عاو.